أصدقائي نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نطرقوا للشابيتر نيميرو 2 ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير اللي سميتو لوفر دو لا موني. كي دي اوفر دو لا موني سي كو شكون اللي كيدير ليا ليميسيون ديال هاد لا موني، ولا شكون اللي كيساهم ليا في لا كرياسيون دو موني. يعني شكون هما لي زاكتور كي كونتريبيو على لا كرياسيون مونيتير. يعني خصني نعرف الفاعلين اللي كيساهموا ليا باش انها تنتج ليا هاد لا موني. شكون اللي كينتج ليا هاد لا موني، شكون اللي كيخلقها. دونك هاد لا موني حنا عرفناها وعرفنا كومون بوتون ميزوري لا موني. دونك حنا خصنا غنتعرفوا في هذا لو شابيتر كومون اي بار كي elle est créée هاد لا موني. دونك بزاف ديال الناس تيقول لك بان la banque normale aurait la faculté en faisant l'usage de son stylo de créer autant de monnaie qu'il désire. يعني بزاف الناس يعني كيكونوا غالطين في واحد المفاهيم، لان تيقول لك زعما مثلا راه لي بنك شنو كيشدوا اي اترافير دي زيكريتور كونطابل، مثلا اترافير واحد لا سيناتور صافي راه حنايا كيديروا ليميسيون ديال لا موني زعما كوم الفور، يعني كيبقاو يكريو في لا موني كيما بغاو عشوائيا وكذا الى اخره. وعاوتاني بزاف ديال لي بنك تيقول لك حنايا on ne crée rien du tout, on ne fait que mettre ديك l'épargne confiée par nos clients à la disposition de l'économie, c'est-à-dire les entreprises et les particuliers. دونك بالنسبه لهاد لي دو زيكسبليكاسيون كو سوسوا الناس اللي تعتقدوا بان راه لا بنك كدير ليا غير زعما يساجي دو تو سامبلومون ديال واحد لا سيناتور ولا واحد لي زيكريتور كونطابل بي بار لا سويت كدير ليا ليميسيون ديال لا موني. نو سي فو. علاش؟ لان لي بنك يكري لا موني مي افيك دي ليميت، يعني كتكري ليا ديك لا موني، كتخلق ليا واحد لا موني ولكن اترافير واحد لي ليميت. لي بنك يكري لا موني mais avec des limites. يعني كتعطى ليهم واحد الحد اللي ما يفوتوش bien précis. دونك غنتعرفوا على شنو هما les principaux acteurs les principaux acteurs les principaux acteurs de la création de la monnaie. شكون هما هاد الفاعلين اللي كينتجوا ليا هاد لا موني ولا اللي كيساهموا ليا في انها تخلق ليا ديك لا موني؟ دونك les principaux acteurs de la monnaie عندنا la banque centrale، عندنا les banques commerciales، وعندنا le trésor public. دونك بالنسبه لا بنك سنترال عندها بزاف ديال التسميات، هي لا بنك du premier rang، la banque de banque. C'est une autorité monétaire. دونك شنو هما لي ميسيون ديالها برينسيبال؟ عندها جوج ديال لي ميسيون. دونك المهام ديال هاد لا بنك سنترال سي ليميسيون. اول حاجه سي ليميسيون دو لا موني فيدوسيير، ايميسيون دو لا موني فيدوسيير. وهاد لا موني فيدوسيير كما كنا تعرفنا عليها في لي فيديو بريسيدون اللي هي تو سامبلومون سو سون لي بيي بلس لي بيس. ليميسيون دو لا موني فيدوسيير قلنا هي لي بيي بلس بيس. La mission تانية de la Banque centrale, c'est le contrôle. Il permet de contrôler la masse monétaire et les établissements de crédit. Donc, هي هاد لا بنك سنترال كتحكم ليا في لا ماس مونيتير، ولا ماس مونيتير كنا ديجا عرفناها اللي هي لا كونتيتي دو موني كي سيركول دون اون ايكونومي، يعني ديك الكميه د الفلوس اللي كتسيركولي ليا في البلاد ديالي. يعني كتقدر دير ليا عليهم لو كونترول اللي هو كدير ليا عليهم المراقبه ديال الفلوس اللي كتسيركولي في البلاد ديالي، اي لي زيتابليسمون دو كريدي، يعني كتحكم ليا حتى في لي بنك كوميرسيال. لي زيتابليسمون دو كريدي كنعنيو بهم لي بنك كوميرسيال، يعني les établissements de crédit comme par exemple l'octroi de crédit, et ils ne collectent pas les dépôts. Voilà, l'octroi de crédit. Et les établissements de crédit اللي هما les banques commerciales كيديروا ليا l'octroi de crédit، كيعطيو ليا الناس des crédits. Et voilà, la banque centrale, ils ne collectent pas les dépôts.
La banque centrale, il ne collecte pas les dépôts. Les dépôts, tout simplement, هما دوك الفلوس هما l'argent déposé par un agent économique واحد لا بنك كوميرسيال. يعني الفلوس اللي كيحطهم واحد الفاعل اقتصادي في واحد البنكه لانه وثق فيها، كون باغ اكزومبل تجاري وفا بنك، كون باغ اكزومبل مثلا سي اش، بي ام سي اي، بي ام سي او، انسي دو سويت. اما بالنسبه لي بنك كوميرسيال فلا ميسيون برينسيبال ديالها، يعني المهام ديالها انها كدير ليا collecte de dépôt. Il collecte les dépôts. يعني كتجمع ليا دوك الفلوس، كتجمع ليا كاع الفلوس اللي كيحطهم ليا الناس اللي كيتيقوا بديك البنكه. كون باغ اكزومبل نقدروا نعتبروا هذا بي ام سي اي. شنو كدير ليا؟ il collecte les dépôts. كتجمع ليا لي ديبو اللي هما الفلوس اللي يحطوهم لي زاجون ايكونوميك اللي هما لي زاجون كي ايبارني، اللي هما دي زاجون كي اون كاباسيتي دو فينانسمون، اللي هواحد لي زاجون اللي قادرين انهم يمولوا راسهم، كتبقى لهم واحد ليبارني ديال الادخار كيحطوها في البنكه. مثلا ان اجون ايكونوميك ولا ان فونكسيونير كياخذ ليا واحد الدخل كل شهر، وكل شهر مثلا كيحط في البنكه مثلا ديالو واحد 2000 درهم. ديك 2000 درهم البنكه شنو كدير؟ كتكوليكتي، كتجمع كتجمع ليا دوك الفلوس من عند لي زاجون كاملين. بي بار لا سويت من دوك الفلوس، هادشي علاش كنقولوا حنايا لي بانك يجو لو رول دان انترميديير فينانسيي، اللي هما كيلعبوا ليا الدور الوسيط ما بين داك لاجون اللي كيحط ليا داك الفلوس وما بين لاجون اللي كيجي كيدير ليا لوكتروا د كريدي. يعني il demande des crédits. لوكتروا د كريدي veut dire tout simplement que ديك لا بنك كتكون قادره على انها تعطي ليا دي كريدي لواحد لي زاجون اللي ما عندهمش الفلوس، لواحد الفاعلين اقتصاديين اللي كيكون ما عندهمش الفلوس. وهادشي غتشوفوه حتى في ليكونومي مونيتير اي فينانسيير ديال الاس 4 ان شاء الله. كومون لا بنك سنترال ولا بلوتو جو ميكسكوز كومون لي بانك يجو لو رول d'intermédiaire financier entre les agents qui ont une capacité de financement et entre les agents qui ont un besoin de financement. يعني كتلعب ليا الدور ديال الوسط ولكن بطريقه غير مباشره، لان هاد لاجون اللي كيدوموندي كريدي، اللي كيدوموندي واحد لو كريدي، ما كيكونش عارف داك الشخص اللي هو كيجي كيحط الفلوس ديالو في ديك البنكه. هذا كيحط الفلوس ديالو في البنكه لانه كيثيق فيها. دونك لا بنك كتجيب ليا كتكوليكتي دوك لي ديبو، كتجمع ليا دوك لي ديبو دوك اللي تحطوا، بي بار لا سويت كتعطيهم ليا للناس. لوكتروا د كريدي هي انك تعطي ليا للناس اللي باغيين لي كريدي، اللي il demande des crédits à travers des taux d'intérêt ainsi de suite. هادشي غنقراوه ان شاء الله بالتفصيل. بالنسبه لو تريزور بوبليك هو لا بنك دو ليتا، c'est la banque de l'État et il se charge de la gestion financière de l'État. La mission principale dialo, il se charge à la gestion financière de l'État. La gestion financière, voilà, financière de l'État. La gestion financière de l'État, tout simplement. Donc, fait de la vidéo, تعرفنا على les acteurs اللي كيساهموا ليا في la création de la monnaie. La création monétaire ou bien la création de la masse monétaire. Soit la création de la monnaie ou bien la masse monétaire.